واش خصو ال rap algérien؟ Le rap en général, ce que, d'après moi, خصو des structures. Il faut que ce soit structuré. Des boîtes de production, même les rappeurs شغل يشوف الراب ديالو بنظرة واحدة أخرى. C'est toujours la même، حقد، غرام ودراهم. اللي بكاو عليك البارح سقسي اليوم وين راهم. Pyromane كابر في وسط ال fire فاهم، pile ou face زايد في وسط ال fight فاهم. لازم يكون un marché، لازم يكونوا les concerts، les festivals، les battles، un mouvement كاع. Même public يزيد يتثقف، يسمع مليح la culture هذيك plutôt، يفهمها واش فيها وكاع les éléments اللي كاين فيها، باش يكون كلش، parce que rappeur وحده ما يقدرش يدير un mouvement hip hop كيما حنا بدينا un seul côté هكا صاي، rap، les clips، les clashs. لازم يقادروا الموسيقى. في ال début كاع جيتو، mais قليل فيكم اللي شد. La plupart كاع شفتو، mais شكون فيكم اللي شهد؟ انت حاب تحرك جبل، زيد في العقل انا نزيد نهبل. شكون انت؟ مش شفتك من قبل.